How are you everyone? إن شاء الله هنتعلم connected speech، وأول مصطلح في connected speech اسمه liaison. liaison معناها transition or link between sounds or words, particularly when this involves an unusual phonic feature. معناها الربط بين الأصوات أو الكلمات التي تحتوي على خصائص صوتية مختلفة. طيب فايدة الليزون is pronunciation or make pronunciation easier، يعني بتسهل النطق. يبقى الليزون بتسهل النطق، وهي عبارة عن الربط بين الأصوات والكلمات اللي لها صفات مختلفة. طيب لو عندنا حرف ساكن زي التي وقبله حرف متحرك وبعده حرف متحرك، دي صفات غير عادية. لو حرف ساكن وقبله حرف متحرك وبعده حرف متحرك، ده يسمى ليزون. نبدأ نتعرف على التعريف وبعد كده هنعرف أنواعه. Liaison has been defined as a link between words through the articulation of a normally unarticulated word final consonant, which is articulated only when preceded by a vowel in the same word and followed by an initial vowel in the next word. يبقى عندنا لو حرف ساكن لوحده نوتات. هنا مثلا عندنا التي في not at all not. لو عندنا التي لوحدها مش هنطقها، ولكن لأنها قبلها vowel وبعدها vowel هنطقها. كذلك التي في آت عشان قبلها vowel وبعدها vowel هننطقها. يبقى الليزون معناها الربط بين الأصوات والكلمات اللي لها صفات مختلفة، اللي لها صفات صوتية مختلفة. طيب لو عندنا حرف ساكن قبله حرف متحرك وبعده حرف متحرك، يبقى إذن عندنا ليزون، وبالتالي هنطق الصوت الساكن. عندنا في نوع من الليزون اسمه linking را. linking را هنتعرف عليه وبعد كده هنطبق القاعدة اللي فاتت. The term refers to a link between words through the articulation of a normally unarticulated word final را. لسه قايلين هننطق حرف ما بننطقهوش زي الرا لما يبقى قبله vowel وبعده vowel, which is articulated only when preceded by a vowel in the same word and followed by an initial vowel in the next word. عندنا كلمة far في البريتش accent الفار الره مش هننطقها، هتبقى فا. طيب امتى انطق الره؟ لما يبقى بعدها vowel. لو انا اقول far away في الحالة دي هنطق الره. يبقى اذن الليزون زي ما احنا قلنا بننطق حرف ساكن لما يبقى قبله vowel وبعده vowel. النوع من انواع الليزون اسمه linking را. الره في البريطاني انا مش بنطقها زي فور، انا مش بنطقها، ولكن لو قبلها vowel وبعدها vowel زي far away لان الره consonant preceded by a vowel and followed by a vowel، يبقى إذن هيبقى عندنا liaison لأنها قبلها vowel وبعدها vowel. four eggs هنا الرا قبلها vowel وبعدها vowel، يبقى إذن عندنا liaison، عندنا linking را، هننطق الرا. تمام. بعد كده عندنا نوع تاني من أنواع الليزون. Liaison is also defined as a link between sounds or words through the insertion of an additional sound
for ease of pronunciation. هنعرف النوع ده مش هنفهمه أكتر إلا بالأمثلة. عندنا مثلا مثال زي play off play off play off. عندنا فيه صوت متحرك زي ال A وصوت متحرك زي ال O، تتابع بين الأصوات المتحركة. النوع ده this type of liaison often links to consecutive vowels belonging to different syllable or words. يبقى عندنا لو تتابع من الأصوات المتحركة زي play off، تتابع بين الأصوات المتحركة، لازم ندخل صوت إضافي عشان أربط بين الأصوات المتحركة ديت. يبقى النوع اللي احنا هنتكلم عليه دلوقتي liaison is also defined as a link between sounds or words through the insertion of an additional sound. يبقى احنا هنضيف صوت إضافي. الصوت الإضافي ده لازم يكون صوت ساكن. ليه؟ لأن أنا عندي consecutive vowels، عندي تتابع بين الأصوات المتحركة، يبقى احنا لازم نوصل بينهم عن طريق إضافة صوت ساكن. This type of liaison often links to consecutive vowel belonging to different syllable or words. طيب عندنا النوع ده هنتعرف عليه دلوقتي زي play off. أنا عشان أربط بين الأصوات المتحركة ديت هضيف حرف الياء play off play off. مش هنجزأ الكلمة ولكن هنضيف صوت مساكن زي صوت الياء. مثال التاني cooperate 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 ممكن نضيف صوت الوا cooperate cooperate cooperate. تمام؟ يبقى احنا عندنا تتابع بين الأصوات المتحركة عشان نعرف يكون في ربط بينها، هنربط بصوت اللي هو الوا، صوت ايه؟ صوت ساكن. تمام؟ يبقى احنا قلنا التعريف الأول liaison is also defined as a link between sounds or words through the insertion of an additional sound. وقلنا احنا هنضيف صوت ساكن زي اليه أو الوا. عندنا مصطلح اسمه hiatus، الربط بين الأصوات المتحركة اسمه hiatus. لو عندنا كلمة والكلمة دي فيها أصوات متحركة كتير وهتحتاج لصوت ساكن يربط بين الأصوات المتحركة، يبقى اسمها إيه؟ hiatus. hiatus the articulatory break at the syllable or words boundary is referred to as a hiatus. تمام؟ طيب أمال الأصوات، يبقى الصوت الإضافي اللي احنا بنربط بيه اسمه hiatus. طيب بالنسبة للأصوات المتحركة اللي هي الصوتين المتحركين اسمهم in hiatus. يبقى الصوت اللي أنا بربط بيه اسمه hiatus. أما الصوت اللي هما الصوتين اللي حوالينه صوتين الفاول هيطلق عليهم in hiatus. تمام؟ أنا ممكن أربط بالياء أو الوا أو الجلوتال ستوب. عندنا مثلا كلمة cooperate ممكن أربط بالوا أو ممكن أربط بالجلوتال ستوب اللي هي الهمزة cooperate أو بالوا أو الهمزة. بعد كده عندنا مثال تاني he is silly and stopped. he is silly ممكن أقولها he is silly and stopped. تمام؟ يبقى أنا ربطت ب he is، ربطت ب الياء he is ربطت ب الياء he is silly يعني هنا حرف الياء اللي هو حرف متحرك he is silly حرف الأ، وعندنا الآن في حرف الأ، فبالتالي هربط بينهم طالما 2 فاول هربط بينهم بصوت ساكن اللي هو الياء.
تمام. طب عند الربط ده اسمه hiatus. طب الصوتين المتحركين اسمهم ايه؟ in hiatus. طيب يبقى احنا اتعرفنا على الليزون وعرفنا يعني ايه ليزون ويعني ايه لينكينج را. اخر مصطلح هنتعرف عليه واسمه جانكتشر. الجانكتشر نوعين، اللي هي نقطة الاتصال نوعين: open juncture and close juncture. open juncture نوعين: external أو internal. يعني مثلا عندنا كلمة nitrate. nitrate اللي على الحدود اسمهم external، يبقى الحدود بتاعتها دي اسمها ايه؟ external. if the word boundary is preceded or followed by a pause، يعني لو قبلها وقفة أو بعدها وقفة ده اسمها ايه؟ external. يبقى الأوبن juncture تنقسم إلى نوعين: external خارجية أو internal داخلية. لو على الحدود قبلها وقفة وبعدها وقفة تسمى ب external. طب لو أنا هنتقل بين الت والر، nitrate دي اسمه internal open juncture. internal open juncture لما بنتقل في الحد الأول بين الكلمة الأولى والحد التاني بين الكلمة التانية، يبقى أنا عندي هنا internal open juncture nitrate. يبقى أنا بفرق، بعرف كده لما أنا سكت هنا شوية بعرف إن دي كلمة ودي كلمة تانية nitrate. الانتقال بين التي والآر اسمهم internal open juncture. تمام. مثال تاني: a name. لما أنا بنتقل بين ال A وال N اسمهم internal open juncture. طب لو أنا ضميت ال A على ال N، a name يبقى أنا بفرق بين an aim عن كلمة a name والفرق بينها وبين an aim دي كلمة ودي كلمة تانية خالص. يبقى أنا لما أعرف نقطة الاتصال بين الكلمات هيدينا فرق بين الكلمات، بين نطق الكلمات. آخر نوع من الجانكتشر اسمه close juncture. معناه a transition between sounds within a word. لما أنتقل جوه حدود الكلمة الواحدة، زي مثلا بين بين ال A وال I وال M، النطق لما أنتقل بينهم في النطق اسمه close juncture. يبقى احنا عرفنا أنواع الجانكتشر: open و close. الopen external اللي هو بين حدود الكلمات. طب internal حد الكلمة الأولى مع حد الكلمة التانية. الclose juncture في الانتقال داخل الكلمة الواحدة. Thank you everyone.